صدق كذب، نسوي لكم سياج كبره، ما تقولون اكو حرامية تشتغل. شنو هاي؟ انه ولا خايف ولا عبالك حرامي. خلي اجيب السلاح ولا زمه. ايه. ايه زين، يجيب سعر. طاير نظيف وسرج نظيف. لحظة، هاي اكو علامة هنا شايلها مو؟ انا علمك. لحظة لحظة، انا حرامي شعلي؟ يلا هاي. اقف لك، اقف. ايش قاعد من الصبح؟ لك شنو ايش قعدني؟ انت حرامي ببيتنا وجاي تبوك البايسكل. ايه وين المشكلة بالموضوع؟ لك شنو وين المشكلة؟ راح اقتلك. ما تقدر، ما تسويها. لك شنو ما اقدر؟ تقتل لك طفل صغير وتدخل سجن ويطيح حظك. ها؟ لعد خله خابر الشرطة ويجون ياخذونك يا طايح الحظ. ما تقدر. لك شنو ما اقدر؟ لين راح يجون عمامي يدقون بيتكم وغصبا ما عليك تتنازل.